السلام عليكم، مرحبا بكم في اول فيديو طويل في قناتي. اليوم راح ندير ردة فعلي على فيديوهات مرعبة نتستي بهم الرجولة. راني وحدي في الدار وراهي 12 تاع الليل. مالا قبل ما نبداو فيديو ديروا j'aime و abonner. مرحبا بكم. انا نسيو زهرنا مع الفيديوهات تاع الرعب هذا. اسمنا شو هذا اللي راهو يخرج؟ هذاك هو عبد normal، هذاك هو عبد normal. ما تطفيش، ما تزيدش تطفي اللعب. فينيسيوس هذو قاعدين يلعبوا بالو. جي الريض معاكم يا Apoio todos. اوه يا خو، بالو صفر jamais شريت كيفو. على بالك شبعت كف اليوم انا. وش هي هذا؟ وش هي هذا؟ ها لا ها لا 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 لا، الخمار هذا قاعد يتحرك. ها شتو شتو شتو، هنا لمسة يد. اوه بدا الكرسي يشطح يا خو يا خو. لا هي واش ديروا لي هكا؟ علاش؟ واش فيديوهات هكا direct يصدم لك في وجهك؟ اوه شو البلاصة الخضراء هذه كيما فاش تشفيكم البلاصة الخضراء هذه؟ ما كانش منها تاع ما تشفيكم. شفيك شي حاجة هكا؟ فاش تشفيكم خاوتي؟ في les commentaires كتبوا لنا فاش تشفيكم. او بلاصة بصح بلاصة هذه على بالي نكون نصدم ليها وحدي، انا ما نقدرش نريح فيها البلاصة هذه. اباك الشاشة راهي فيها هكا، على بالي بدا راح يخرج لي شيطان من فم. لا حول، راني في الليل وطاح الليل، راني على بالك راني في نصاف الليل. ما هذا؟ شو هذا؟ با ماشي بال ماشي بالو، صبرت شو كلبة ماشي ماشي كلبة. هذاك شما بوبي ولا بوبي بوبي ولاد صغار، هذيك البوبية اللي يلعبوا بها البنات. بوبية هذه بوبية كبيرة كيلعبوها بها. Oh my god. Si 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 اجي. Sadie, you هذا scared كلبة me. يا ويلي. شي تلعبوا واحد مفكرني في واحد الفيلم هكذا. صبروني نشوف نتفكر ومعيت ما هذا ما يخلعش. هذا وين؟ او شبيه هذا؟ جا صدم عندي جا جا ما تذبحش. جا جا، وين وين؟ أو أو حبس حبس كما تكذب. راح راح. قدم والله نبلعطو. وش بيك هذا يا ودي؟ او شكون هذا؟ او هذا كون جات الدار تاعي ما نهربش انا. شكون هذا اللي قاعد يدور؟ النوش برك ما فيها ما يخلعني ما والو، ما نخلع ما والو ما. وهكا وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم وما تنساوش j'aime و abonner. ايا peace.